عمركمش خممتوا شنو كان ينجم يكون العالم توا لو كان نجوز استخدام منحى آخر؟ إذا كان خممتوا فيها ولا تحبوا تاخذوا لمحة صغيرة على شنو كان ينجم يكون، ما الكتاب متاع اليوم هو الليكم انتوما. Hi people، مرحبا بكم today's book review. الكتاب متاعنا متاع اليوم هو 1984 by George Orwell. الكتاب خرج في 49. نعرفوا الفازة ديك معروفة بالحرب العالمية الثانية والحرب الباردة زادة. And it was written by George Orwell اللي هو في الحقيقة Eric Arthur Blair. دون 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 دون. George Orwell تولد في إنديا في عام 1903 to a father اللي كان يخدم زادا في military service, and his family كانت عندهم التيتخ متاعهم أما ما كانوش ياسر rich in a way, and this kinda can affect on the family. However, George Orwell كان ياسر ذكي وتمكن من منح دراسية برشا ودجا قرا عند هاكسلي اللي هو زادا a famous known author. However كي يوصل لمرحلة معينة من حياته سايب القراية ومشى يخدم زادا هو بيدو في الامبيريال فورس اللي هي دون لو تان بريتن. اوكي وتبع الخطط متاع بوه. however ما كانتش عجبته برشا الخدمة متاعو على خاطر ما عجبتوش كيفاش عامل الانديانز في كجندي، ودجا كتب شورت ستوري واللي هي اول طريقة باللي انا باش نتعرف على جورج اورويل في البروميير اني متاعي اللي هي شورت ستوري shooting an elephant، تحكي على جندي زادا اللي هو في الهند ويوريك كيفاش التعاملات متاع الجنود للهنود والهنود كيفاش يعاملوا الجنديين من بريطانيا. كي هو ما عادش ينجم he does this خرج من الامبيريال فورس مشى لفرنسا وخدم as a dishwasher في restaurants and so وعاش في دي كارتيه تاع فقراء. هذا كله باش يحاول يكفر على الذنوب متاعو كيفاش عامل الهنود and يرجع أو يطهر الضمير متاعو. ديجا اسمه هو an anarchist على خاطر he was a political rebel، وبذا نمشيو to the question متاعي اللي هو is he a socialist ولا لا على خاطر he did join the communism يعني department POUM هذا فرع من الشيوعية، أما مع ذلك القصص متاعو توري اللي هو نو قاعد en fait ينقد في الحكاية ذوما ينقد في الأنظمة السياسية هذايا وكيفاش ينجموا يهزوا to a totalitarian society. It's a hard word to spell. كيفاش ينجموا يوصلوا لغادي واللي هي توصل بطبيعتها a dystopian society، و dystopian هو عكس utopia اللي هي perfection and العالم الإديال society. and فما برشا عباد يقولوا اللي it was a direct critique يعني critique direct لستالين. so it could be that. and ده هو الكونتكست متاع a writer. نمشيو الكونتكست متاع الكتاب وحسب برشا عباد would say 1984 so it happens in 1984. so هذوك شنو يقولوا هما مي وينستون سميث اللي هو protagonist بيدو ماهوش متأكد اسكو تصير في 1984 وإلا لا and you will understand why he's not sure. okay اللي نعرفوا عليه في first إنه هذايا تصير في what is known as London أما وقتها مش معروفة as London، وتصير في قارة اسمها أوشيانا. and Oceania is against زوز قارات أخرين اللي هما Eurasia and East Asia، والثلاثة هما في حرب دائمة على رقعة جغرافية ما بيناتهم. والكونتاكت الوحيد اللي يصير ما بيناتهم هي أتخافيغ الحرب والبريزوني اللي يدخلونهم وإلا شنو تبثوا أوشيانا للمواطنين متاعها وتقولهم يعني احنا رانا عملنا هكا اليوم. That's the only contact مع القارات الأخرين. so نجم نقولوا يعني السياسة انعزالية. and this is basically شو نعرفه، ونعرفه زادا اللي هي صارت à peu près نجم نكونوا بعد an atomic bomb وتمكنت انه الشيوعية من الحصول على القوة. السوسايتي الجوفرمنت اللي تتحكم في ذيك اسمها إنكساك، وهي ما ruled by Big Brother اللي هو الهيد متاع هذا الكل. وبيج براذر هذايا عنده برشا سلوغان اسمهم Big Brother is watching you، هذا محطوطة everywhere، وهذا باش يوري انه المجتمع هذا مراقب ديما وماهوش سيف. ديجا فما تيلي سكرينز مايكروفونز محطوطين في الديار متاع العباد وفي الشارع so any whisper ما تسمع، واي حاجه تخرج عن يعني على الباث اللي انت المفروض تمشي فيه كمواطن نجم تهزك العقوبه واللي هي vaporized. تولي انت vaporized يعني تختفي من وجه الارض وما عادش عندك لا record لا contact مع حتى حد. you're dead or something we don't know that. okay
and the society إذا مقسوم على 3 كلاس اللي هما inner party 2% من المجتمع، واللي هما نجمو نقولوا يعرفوا plus ou moins يعني يعرفوا اش قاعد يصير. and فما ال party members اللي هما نجمو نقولوا كيف ما ال middle class متاعنا احنا، اللي هما عندهم quelques droits وعندهم privilège وعندهم accès à l'éducation والحكايات هذوك الكل، واما كمان ملازمهمش يخرجوا من الخط متاع الباث متاعهم. بعد عندنا البرولز اللي هم نجمو نعيطولهم proletariat هذا. البرولز هذوما يكونوا القاعدة الكبيرة من المجتمع، مي بيسكو ما عندهمش education، اللي هما just they're surviving باش ويكافحوا باش ياخذوا الماكلة متاعهم ويعيشوا، ما يخافوش برشا منهم باش يعملوا revolution ولا لا. ما عندهم حدا ما يعملوا yeah. and Big Brother نرجع Big Brother خاطر عنصر فعال وهام في القصة هذيا. Big Brother كما قلت لكم محطوط everywhere في التيلي سكرينز وكل شيء، وديجا يشبه ستالين حسب ما الوصف متاعو. and Big Brother ماهوش موجود، عمرنا ما نشوفوه physically، ما نشوفوش، اما subconsciously he's around. خاطر البوستر وكل شيء محطوطين all around باش يخافوا بيها العباد. وذا يذكرنا بالنظريه متاع فوكو اللي هو يقول لك اذا كان جست تحط العباد مثلا in the illusion اللي هما قاعدين watched and so تو يمشيو وحدهم يتبعوا الباث متاعهم. so it's exactly هكاك Big Brother is هكاك. وزاد نعرفوا انه Big Brother عنده his enemy اللي هو إيمانويل جولدستين اللي كان معاه قبل، اما من بعد خرج وعمل resistance واللي هي تكافح ضد Big Brother. اما الحاجه اللي نرفزتني في ذا كل اللي فما some plot holes ما تعرفش شكون who's Big Brother originally، وينو علاش ما عمره ما يظهر، اسكو مازال حي اصلا. you never know that. I'm sorry people but you never know that. وصحيح ما يعمل حد شيء القصه، اما you just want to know, you're curious about it. George Orwell I want you to answer me. I know you can't though. okay so نمشيو توا للسمري متاع القصه. so القصه تدور على وينستون سميث اللي هو a member من party member عادي يعني، اما يخدم في ال department متاع news اللي هو مثلا he changes النيوز متاع المجتمع. and you will understand. I won't tell you بالضبط شنو يعمل خاطر I really don't want that to happen to spoil you that much. اما he changes news. and نحبكم انتم تقعدوا تخموا في quote اللي هو يعجبني على الاخر اللي هو who controls the past controls the future, who controls the present controls the past. This is a quote اللي أنا عجبني على الآخر من القصة هذي، واللي يصب في القالب هذايا، وزادا يوريك إنه en fait إذا كنت تتحكم في الباسي it's a circle اللي تخليك تتحكم في everything. keep that in mind كي تقرأ في الكتاب هذايا. so كما قلت لكم وينستون سميث is a normal guy يعمل في خدمته هكاك نورمال. نهار من نهارات يدخل الشاب متاع موجود في الكارتيه متاع البرولز ويشوف الدايري وتجيه الانستنكت متاعو، والانستنكت يلعب دور هام في القصة هذه. so زاد ركزوا على الانستنكت بارت في ذا. تلعب وتدخل اللي هو الرغبة متاعو باش يكتب ويعبر على أفكار متاعو، واللي هي اللي ديجا تتسمى rebellious move خاطر ممنوع باش تقول أي حاجة ولا تعبر على أفكارك. it's a thought crime وفما police crime for that. so if you do that you can get vaporized. what happens من بعد إنه وينستون يقابل a girl his love interest اللي هي جوليا تشاطر الأفكار متاعه هو زادا. I'm not gonna tell you what happens. وبعد فما يقابل زادا أوبراين اللي هو زادا a inner party member ويثقوا ويقولوا على أفكاره. I will not also tell you شنو يصير من بعد. That's up to you to find out. باش نزيد قبل ما نمشي part 2 باش نذكركم إنه الفيلم very amazing. I love it. الكاست يهبل تختو اللي مثل في وينستون سميث يهبل عمل دوره perfectly and I couldn't have imagined it أكثر يعني هكيك يعني كيف ما جتني في مخي هما عرفوا يمثلوها. great movie خرج في الثمانينات أما amazing. just go watch it. به توا باش نشوف بارتي 2. hello part 2. so مانيش نتعمق ياسر في البيرسوناج في part 2. however باش نطرح المشاكل مش مشاكل اما اللي تم اللي تطرحت اللي هي فلسفية شوية and they're very important وماذا بيا كي تقراو الكتاب تركزوا عليهم هما. so first حاجة اللي تطرح هي newspeak هو term أصلا déjà coined by George Orwell وحده. so هو عمله
واللي هي personalized language اللي عملتها الحكومة إنساك. and this personalized language تتقسم على trois parties. مثلا البارتي الأولانية لي مو اللي تعطي مثلا فكرة ما عندهم حتى معنى آخر، يعني كيما wake up get up sleep اللي ما تنجمش تطرح فكرة أخرى. بعد فما الثانية اللي هو تحط noun and the verb كيف ما on person وإلا good thing وباش تعبر على فكرة واضحة وكلير، فما ما فماش ambiguity في الحكاية هذايا. بعد فما الكلاس الثالثة اللي هي technical terms اللي كل department domain عنده واحد سو ما تتدخلش وما تضرش. اوكي so هذا كله يظهر easier and يعني يرتح العبد، ما عادش لازم يخمم برشا في يعني واحد فكرته واضحة صحيح تظهر لك هكاكا، ما كي تخمم فيها مش هكاكا تولي a standard thinking. don't you think اللي هكاكا باش تولي a standard thinking، وذاك الشي يحبوه هما الحكومة هذه. ديجا هذا يطرح القضية متاع اللي هي تشبه بشكون جاي قبل العظمة وإلا الدجاجة، اللي هي اسكو الأفكار مربوطة بالكلمات ولا الكلمات مربوطة بالأفكار. يعني اسكو إذا كان أنا جيتك وقلت لك I love you أما أنت عمرك ما سمعت كلمة love أو تفهم الكونسيبت هذاك، اسكو باش تفهمني أنا كي نقولها لك؟ think about that. That's a very important factor في ذا و it's a tool باش يتحكموا بها المواطنين متاعهم. بعد عنا double think. Now double think اللي هو تحط two words يعني deux idées contradictoires في نفس الحكاية كيف ما، وهذا السلوغان متاعهم يتعاود في every place. so ديجا تشوف البرين واشينج كيفاش يصير subliminally. okay war is peace, freedom is slavery, ignorance is strength. ثلاثة حاجات اللي يتناقضوا مع بعضهم محطوطين مع بعضهم. so can you see how this plays and ذا يلعب كله على subconscious. يعني مثلا إذا كان الحكومة أنا الحكومة توا نجي نقول لك the sky is blue صدقني، أما نجيك غدا نقول لك the sky is red صدقني زادا. see how the double think works. لكن أنت ما تتحضهمش الزوز مي موجودين في مخك، ونهار من نهارات أنا نقول لك هكا تقول أوكي ونهار نقول لك هكا تقولي أوكي. وذي هي خدمة وينستون سميث in a way and you'll understand more كي تقراو الكتاب. and إذا كنت تتخيلوا رواحكم أنتم منعتوا من الحكاية هذيا alert you didn't، على خاطر لي ميديا النوز متاعنا يخدموا على هذايا زاد على double think. كل يوم قداش من مرة تسمع زوز أطراف من الأخبار ويقولوا لك إنه هذا صار هكا وهذا صار هكا وما تتحطش ولا واحدة منهم، ما تخليهم زوز في مخك، مش نهار من نهارات تقول هذايا مع أنت تكون مع هذا وبعد غدوة تبدل مع هذا وبعد غدوة تعاود ترجع لهذا. don't say you didn't cause you did. I know you did. اوكي so بعد ما تنحاو القدرة متاعك باش تخمم وتنحات القدرة متاعك باش توافق وكل شيء وانت تو ملزوم باش تقول اي، نجيو to the biggest theme اللي هو alienation. you are deprivation ما عادش نعرف نحكي اكسبيا، ما عادش عندك humanity. so هذايا الكل يصير بعد ما ذاك الكل يتحقق نوصلوا الريزولتا الاخرانيه اللي انت ما عادش انسان، انت just روتين للحكومة باش يوصلوا بها اللي يحبوا عليه. and there's a scene في القصة وفي الفيلم الزوز اللي كي أنا قريتهم وتفرجت فيهم I was like سورتو كي قريت الكتاب سكرت الكتاب حطيته بالبوطة وقلت oh my god I'm not human. خاطرني أنا كيما وينستون عندي أفكار وعندي beliefs اللي أنا I would die for. أما Winston shocked me and Winston was like no you can be vulnerable and you can be هكايا. so yeah that you will understand me كي تقراها. so basically that was the summary review feedback متاعي. I hope you liked today. read the book, it's very interesting. sorry إذا كان طولت عليكم but it has a lot of good themes, so focus on that. اقراوا الكتاب تفرجوا في الفيلم and give me your feedback من بعد. see you in another review.